مرحبا بكم في مركز التكوين عن بعد لجامعة سيدي محمد بن عبد الله فاس. هذا دليل الأستاذ للوصول للكور أو الدرس الخاص به في منصة تعليم عن بعد مودل. كاينين 4 المراحل باش تدخل الكور ديالك. أول مرحلة تدخل السيت ديال اليونيفرسيتي www.usmba.ac.ma وغادي تقلب فيه على لو سيت ديال ليتابليسمون ولا الكلية التابع ليها. هاد المرحلة تديرها إلا ما كنتيش عارف لو سيت ديراكتومون ديال المؤسسة ديالك. إلا كنتي عارفها تخليها ديراكتومون وتقلب في السيت ديالك على ليكون ديال لا بلاتفورم دونسينيومون ا ديستانس مودل اللي ملي غتكونيكتا ليها غتلقى الكور ديالك. على سبيل المثال غادي ندخل لو سيت ويب ديال لو ان سي جي. ملي تندخل لو سيت ويب ديال لو ان سي جي تلقى في هاد الصفحه الاولى كور اون لين، تنكليكي هنايا تلقى راسي في هاد الصفحه تنجي اكسي على بلاتفورم مودل، تنكليكي فيها وتلقى هنايا خاصني نحط لو نون ديوتيليزاتور والمود باس اللي لادمينستراتور ديال المؤسسه ديالكم غيعطيهم ليك. اذا انا غادي ندخل المعطيات الخاصه بيا وغادي نكليكي على كونيكسيون. ملي كليكيت على كونيكسيون انا دابا دخلت لا بلاتفورم مودل ديال المؤسسه ديال لو ان سي جي. تلقى راسي في هاد لا بروميير باج طابلو دو بور، تمشي لاكوي دو سيت وتلقى هنا لي كور كاملين ديسپونيبل ديال لو ان سي جي. تنقلب على لو كور ديالي اللي تيكون دخلو لك لادمينستراتور ديال ليتابليسمون وتتلقى راسك بانك اونسينيون في داك لو كور. مثلا انا ناجي غادي نقلب على الكور ديالي اللي هو comprendre les fondamentaux du marketing. غنكليكي فيه وغنلقى راسي في ليسباس ديال لو كور ديالي اللي عاد خاصني نقادو ونحط فيه لي بارتي ديالي. اول حاجه خاصني نمشي هنا نكليكي ونكليكي على activer le mode édition. هاد activer le mode édition تعطيك لا مان باش تبدل لي بارتي دو كور وتزيد لي ريسورس ديالك. تنمشي هنايا في القلم تنكليكي وتنبدل لو نون ديال هاد لا سيكسيون نبيرسوناليزيه على حساب انا لو كور ديالي كيف داير. مثلا انا لو كور ديالي في بارتي 1 بارتي 2 ندخل هنا بارتي 1 انتري ونجي هنايا اجوتي اون اكتيفيتي ou une ressource. تنكليكي عليها تتعطيني لي زاكتيفيتي كاملين و لي ريسورس كاملين اللي تسمح لي موديل باش نزيدهم. انا غادي نمشي ديريكتومون لي ريسورس وغادي ندير بانني بغيت اجوتي ان فيشي. اون فوا تنكليكي على ان فيشي هنايا تعطيك شنو هو لو مود ديال الفيشي والشرح ديالو ايتو. الا بغيت نفهم مثلا شفت ايتيكيت ما فهمتهاش نقدر نكليكي عليها ويعطيني الشرح ديالها. مي حنا غادي نبقاو في فيشي دونك كليكينا على فيشي درنا هكذا غنديرو اجوتي. غادي نعطيو هنا لو نون ديال لو فيشي ديالنا. مثلا انا عاوتاني بارتي 1 هنا فاش تكون روج هكذا علامه استفهام روج يعني خاصك ضروري تعمر لو نون. هنا ديسكريبسيون بارتي 1 مثلا ولا ما كانش عندي اون بتيت ديسكريبسيون ما نديرهاش ماشي مشكل. وتنجي هنايا تنكليكي على هاد لا فلاش باش تناخذ لو فيشي ديالي تنكون حاطه في البيسي ديالي. تنجي نكليكي على choisir un fichier تدخل لو بيرو ديال بيسي ديالي. دونك انا غادي نقلب على لو فيشي اللي سميتو بارتي 1. انا هنايا عندي بارتي 1 فيها ماركتينغ مثلا 1 بي دي اف نكليك عليه وندير اوفرير و جو كليك هنا ديبوزي سو فيشي. نتسنى حتى يوقف هاد فوالا ها هو ديبوزا لي لو فيشي. تنهبط و تندير enregistrer et revenir au cours. دونك هنا البارتي 1 زاد لي الفيشي ديالي اللي اون فوا غادي نكليكي عليه غادي نلقى لو كونتوني ديالي اللي ليتوديون il peut le télécharger. وهكذا تنمشي عاود تنمشي سيكسيون 2 ندير نون باغ اكزومبل بارتي 2. كل استاذ على حساب كيفاش هو منظم الكور ديالو. هاد المره عاوتاني غادي نمشيو اجوتي اون اكتيفيتي ou une ressource. غنعاود نفس العمليه غادي نهبط هنا غادي نقلب على فيشي اجوتي غادي نعطي لو نون ديال الفيشي ديالي. انا مثلا ندير بارتي 2 ديسكريبسيون ماشي ضروري غادي نعمرها الا كانت عندك اون ديسكريبسيون تقدر ديرها. وغادي نهبط هنايا ونكليكي عاوتاني باش يعطيني لي فيشي choisir un fichier
دابا غادي نختار ان فيشي مثلا باغ اكزومبل ندير وورد، يعني تقدر تحط ان فيشي بي دي اف ولا وورد. ديبوزي سو فيشي، نتسنى حتى يوقف ونهبط enregistrer et revenir au cours. إذن أنا زدت دابا بارتي 1 بارتي 2. بارتي 1 درت فيها ان فيشي بي دي اف، والبارتي 2 درت فيها ان فيشي وورد، وهكذا حتى تنكمل لو كور ديالي.